نوافق ومن غير ما نفهم، نوافق ومن بعد نفهم. والواش باش نفهم؟ كيف نفهم؟ ما يمكن نولي ما عادش نوافق. نوافق. انا اخوكم ديما غافل، ما في باليش، ديما ما في باليش. وفي بالي راهو اللي ما في باليش.